يلا ونمروا دابا التمرين ديالنا شنو عطانا. Soit f une fonction numérique définie sur R par f de x égale x à la puissance 5 moins x3 plus x moins 2. Pour la première question, on a montré que l'équation f de x égale à 0 admet une seule solution alpha avec alpha compris entre 1 et 2. هذا السؤال هذا هو السؤال الثاني اللي قلنا باش نجاوبوا عليه خصهم يتحققوا ليا 3 ديال الشروط. الشرط الاول ديالي هو الشرط ديال لا كونتينيتي. الشرط الثاني هو الشرط ديال خص هذا الكا هذه خصها تكون كومبري اونتر الاف دو ا اي الاف دو بي. الشرط الثالث ديال لا مونوتوني خصها تكون اف ستريكتومون مونوتون. يلا قلنا نبداو بلا كونتينيتي. عندنا f est une fonction هادشي كنا شفناه من قبل ديال لا كونتينيتي sur un intervalle. عندنا f est une fonction polynôme définie et continue sur R. يعني لا كانت continue sur 1 غتكون continue sur 1 2. Alors f est continue sur 1 2. احنا بينا بلي لا فونكسيون ديالي راها كونتينيو سور لانترفال 1 2. دابا ندوزو نشوفوا لا مونوتوني وعاد من بعد نحسبوا ليماج حيت ما يمكن لي نحسب ليماج حتى نحدد لا مونوتوني ديال اف. وباش نحددوا لا مونوتوني خصني ندير لا ديريفي لاف. يعني غادي نقول كلكو سوا اكس ابارتونون ا ار اف بريم دو اكس شنو هي تكون x à la puissance 5 moins x3 plus x moins 2. يلا نديرو لا dérivée. C'est 5x à la puissance 4 moins 3x carré plus 1. هاد يعني عندي هاد ليكواسيون هادي دو 4 دوغري. يعني مصعب نجاوب عليها ولكن كيبان ليا هنا يمكن ليا ندير واحد الشونجمون د فاريابل. غادي نحط x كاري اللي كتساوي لنا اللي هي x. شنو غتكون عندي اللي هي 5 x كاري موان 3x. يعني الا كانت عندي x كاري اللي كتساوي لنا x فإن غون x كاري غتكون هي x على بويسونس 4. اللي عوضت هاد x على بويسونس 4 بالx كاري موان 3x بلس 1 اللي كتساوي لنا 0. خصنا نحددو دابا لو سين ديال هاد ليكواسيون باش نعرفو يعني امتى كتكون f بريم بوزيتيف وامتى كتكون نيجاتيف. يلا غادي نشوفو الدلتا شحال كيساوي. هي تسود moins 3 carré moins 4 fois 5 fois 1 اللي هي 9 moins 20 شحال كتساوي لنا اللي هي moins 11 اللي inférieur à 0. خصني نشوف لو سين دو ا. يعني حيت لو سين ديال هاد ليكواسيون هادي كتكون هي السين دو ا. وشنو عندي انا ا سيبيريور ا 0 دو شنو غتكون عندي اف بريم دو اكس هي تكون supérieur à 0. ولا كانت f prime supérieur strictement à 0 غادي نقول بلي f est strictement croissante sur R. ولا كانت عندي strictement croissante sur R راه تكون strictement croissante sur l'intervalle 1 2. دابا حددنا شنو قلنا حددنا لا كونتينيتي وندوزو دابا لا مونوتوني. قلنا f est strictement croissante sur l'intervalle 1 2. واضح؟ يلا نزولو لنا هادشي باش نكملو. من بعد ما حددنا الشرط الثاني ندوزو دابا للشرط الثالث. خصنا نحسبوا ليماج دو 1 ونحسبوا ليماج دو 2. الاف دو 1 شحال هي؟
Le f de 1, il y a 1 à la puissance 5. Je vais il y a 1 à la puissance 5 moins 1 à la puissance 3 plus 1 moins 2. On dit 1 مع 1 تمشي تبقى لي 1 moins 2 c'est moins 1. يعني f de 1 c'est moins 1. D'abord نشوفوا le f de 2. Dans le f de 2, 2 à la puissance 5 moins 2 à la puissance 3 plus 2 moins 2. شحال هي؟ عندنا 2 à la puissance 5 c'est 32 moins 8 اللي شحال تعطينا 32 moins 8 c'est 24. هي هذيك اللي هي 24. هنا كنشوفوا باللي الاف دو 2 اللي كتساوي لنا 24. والشرط الثاني محقق اللي قلنا هو الزيرو كاين ما بين الاف دو ا والاف دو بي. ها هي الاف دو ا وهي الاف دو بي والزيرو كاين بيناتهم. وفي الكا بارتيكولير قلت لكم بطريقه اخرى يمكن ليا ندير الاف دو 1 فوا الاف دو 2 لا بين تا انفيرور ا زيرو. فهذا راه الشرط الثالث راه محقق. وقلنا بطريقه اخرى زيرو كومبري entre le f de 1 et le f de 2. هذه ولا هذه جوج بهم كيف يكفي نكتب وحده فيهم. ملي تحققوا لي هاد الشروط بثلاثه شنو غادي نقول في الاخير؟ دو l'équation f de x égale à 0 admet une seule solution alpha avec alpha appartenant à l'intervalle 1 2. متفقين؟ وباكا نكونوا جاوبنا على السؤال الاول وندوزو للسؤال الثاني. يلا خليكم معايا. يلا ونمروا دابا للسؤال الثاني. شنو عندنا؟ déterminer le signe de f de x quel que soit x appartenant à R. يعني خصنا نحددوا الاشاره ديال f de x c'est pas f prime de x. الاشاره ديال f de x quel que soit x appartenant à l'intervalle moins l'infini plus l'infini اللي هي R. يعني كيفاش نديروا نجاوبوا على هذا السؤال؟ يعني اول حاجه باش نجاوب عليه غنحط طابلو دو فارياسيون ديالي. لاحظ معايا الطابلو دو فارياسيون. هي اف بريم دو اكس قلنا لقيناها بوزيتيف ياك وعندنا الداله ديفيني سور لانترفال موان لانفيني بلس لانفيني وقلنا الاف دو اكس اي ستريكتومون كرواسونت. شنو لقينا من قبل؟ لقينا باللي الاف دو اكس ايكال زيرو ادمي اون سول سوليسيون. شنو هو هاد السوليسيون؟ هذا هو الفا. يعني الاف دو الفا شحال كتساوي لنا اللي هي زيرو. دي اول حاجه خصنا ننتبهوا ليها. قلنا الاف دو الفا كتساوي زيرو. علاش؟ لان الفا راه حل لهاد المعادله هذه. متفقين؟ يعني هي الفا ديالي الاف دو الفا اللي هي زيرو. دابا خصنا نعرفوا لو سين ديال من ديال هاد اف دو اكس كما خديت انا x quel que soit x appartenant à l'intervalle moins l'infini tel plus l'infini. غادي نبداو cx appartenant à l'intervalle moins l'infini alpha moins l'infini tel alpha. دابا الا خديت ان x اللي كينتمي ليا لهذا المجال هذا فان x كنلاحظوها بلي كاينه على اليسار ديال الفا. يعني x inférieur ou égal à alpha. دابا خصني انا السين ديال اف دو اكس. يعني خصني الاشاره ديال اف دو اكس. خصني ندخل اف هنا وندخل اف هنا وما ندخل اف حتى نعرفها واش راه كرواسون ولا ديكرواسون. هنا كنشوف انا سور لانترفال موان لانفيني حتى الالفا عندي اف اي ستريكتومون كرواسون ياك سور لانترفال موان لانفيني حتى الالفا. يعني ملي ندخل انا الاف هنا والاف هنا هاد لو سين هذا ما غاديش يتقلب. تولي اف دو اكس انفيريور او ايغال على اف دو الفا. يعني اف دو اكس انفيريور او ايغال قلنا اف دو الفا ايغال ا زيرو. يعني الاف دو اكس اي نيجاتيف كيل كو سوا اكس ابارتونون à l'intervalle moins l'infini حتى الالفا. وبنفس الطريقه غادي نجاوبوا سي اكس ابارتونون à l'intervalle si x
si x appartenant à l'intervalle alpha tel plus l'infini. لاحظ معايا الا خديت x اللي كينتمي ليا لهذا المجال هذا فان x راه كاينه ادغوات دو الفا يعني x غتكون supérieur ou égal à الفا. قلنا خصنا لو سين دو اف دو اكس خصني ندخل اف في لي دو كوتي وتنعرف بلي الاف واش ديكرواسونت ولا كرواسونت. يعني الا كانت ديكرواسونت هاد لو سين هذا غادي يتقلب ولكن الا كانت كرواسونت كيف عندنا دابا غادي يبقى لو سين كيما هو ما غاديش يتقلب. يعني اف دو اكس تكون سوبيريور ايغال ا اف دو الفا يعني اف دو اكس راها سوبيريور ايغال ا زيرو يعني لا فونكسيون اف راه بوزيتيف كما خدينا اكس من الانترفال الفا حتى بلس لانفيني. بغينا نلخصوا هذه النتيجه نكتبوها على هذا الشكل هذه نديروا اف دو اكس نكتبوا هنا اكس من موال لانفيني حتى الالفا من الفا حتى بلس لانفيني. عندنا هنايا الاف دو الفا سي زيرو من الفا حتى بلس لانفيني لقينا بلي لا فونكسيون اي بوزيتيف ومن موال لانفيني حتى الالفا لقينا لا فونكسيون اي نيجاتيف. وبهكا نكونوا سالينا الفقره ديال تيوريم دي فالور انترميديير. نتمنى تكون الفقره مفهومه بالنسبه لكم لانها فقره جد مهمه. يلا حتى نتلاقاو في فيديو اخر. مع السلامه.